السلام عليكم. بنشوف النهارده يعني عملنا فكرة الوزة دهيت كان يعني أحد الناس هداها لابني. فالوزة كان عندنا زي ترنج كده أطفالي قديم. عملت للوزة فستان زي ما انتم شايفين اهوت بالطريقة اللي قدام حضراتكم دهيت. خيطته وعدلته عليها طبعا بمناسبة طبعا ان هي وزة وديعة وطيبة خالص واخدة على الأولاد. فعملت لها الفستان دهوت علشان يعني يدفيها، وعلشان يعني تبقى يعني شكلها جميل كده ونفرحوها برضو يعني. زي ما انتم شايفين اهوت. عملت حساب طبعا للجناحة بتاعتها عشان لو طارت، وكمان عملت حساب رقبتها عشان ما تتخنقش، وعملت حساب فتحة المجمع بتاعتها علشان لو يعني حابة تعمل حمام ولا حاجة من ورا. كل الأمور دهيت راعيناها، وزي ما انتم شايفين اهوت شكله الترنج او الفستان عليها جميل. بص كده مع الصدر اهو. اهيت سعيدة خالص هي بالفستان بتاعها اهيت. اهيت